السلام عليكم الغزالات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم جيت بواحد الفيديو ديال مشتريات شيئين. درت شي واحد لا كوموند في لي فونت بريفي ماشي في لي سولد، لان تفاجأت بان مني درت الحسابات لقيت بانه مني كتاخدي دوك لي زارتيكل في لي فونت بريفي ارخص من السولد. لي فونت بريفي هما اللي كيديروا واحد السيمانه هكاك 10 ايام قبل ما يوصل الوقيته ديال السولد. وصراحه لا غلا على مسكين. انا غادي نوريكم الكولي اللي وصلني هو هذا. واش غنقول لكم، هاد لي زارتيكل اللي فيه 2 اورو، 8 اورو، 4 اورو، 6 اورو. الاثمنه رخا الله يجيب لي الله بحال في القصريه. شوفوا السلاح. غادي نبدا دابا ناتاكي الكرتونه. المهم قبل ما نبداو نحلوا الكولي نشوفوا شنو فيه. الناس اللي يلاه دخلوا عندي ما تنساوش ديروا ابوني وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والناس اللي معايا من شحال هادي كنشكركم على الوفاء ديالكم والتعليقات الجميله والتشجيعات. شكرا شكرا شكرا. واللي عجبتكم الفيديو ما تنساوش جمجموا ديروا لي لايك. يلا ان شاء الله غادي نبداو. دبروا الحولي. بسم الله. هو شويه تعطل هاد الكولي، ماشي بزاف كاع ولكن غير واحد شويه. ماشي بالنسبه للمشكل ديال المواصلات ولا هذا، ولكن كنظن غير حيت هاد لا بيريود ديال الصولد كيكون عليهم الضغط بزاف. دونك داكشي علاش حتى في لي فونت بريفي كان عليهم بنادم كثير. هذاك الشيء علاش بلاتي هيا بينا. ماشي ما بغيتش تحل. عرفتي كان خاصني ندير موس صراحه. انا درت المقص ما صافي. فتح ينفتح. هانتوما. يلا بسم الله. غادي نشوفوا. اول حاجه خديت هي الكاسكيطه كحله باش نحلها. هنا هو. المهم سمحوا لي على الصداع الا كتسمعوا التفرشيش، راه الميكات اللي دايرين. هانتوما بلاتي دايرين فوق واحد هنايا. هانتوما شريت هاد الكاسكيطه هادي في الكحل، وعجبني هاد اللعيبه هادي بحال هكايا هنايا بستراس كاتبين فيها ميك، ودايرين نفس الشيء هنايا. واللور ديالها فيها التقيبات يعني مهويه للشعر. بلاتي غادي نجربوها. يو تقولوا لي كي جاتني زوينه. عرفتي انا ما كنديرش الكاسكيطات بزاف صراحه. فاش كيكون فاش كنسافر في وقت بحال هكا في وقت الصيف كندير الشابو داير. هاد المره هادي قلت غنجرب كاسكيطه باش نشوف كيفاش غتجيني، وبانت لي با مال زوينه. ميك المهم غزاله ولا كاليتي ديالها زوينه، ماشي داكشي اللي تشيب داكشي اللي عيان. الكاسكيطه الثانيه اللي خديت ها هي باش يلقاو ليها المخرج. خديت هذه في الابيض، كاتبين فيها غورجيوسلي زعما مانيفيكمون، وعجباتني حتى هي. هانتوما حتى هي زوينه با مال. المهم باش يبدل الانسان. كاين اللي غادي تجي في الكحل على حسب شنو لابسه. اللي
اللبسه اللي غتجي مع البيض ولا مع الكحل، وغزاله غزاله. هانتوما شوفوا واش مكتوب فيها، زوينه عجبتني، وحتى هي لا كاليتي زوينه. خديت شي لعيبات اخرين غادي تضحكوا عليا، ولكن المهم حنا دابا في هاد لا بيريود هادي راكم عارفين الماسك حنا بعدا ولا عندنا ضروري. دونك خديت واحد الماسك ديال لبنتي الاليسا، ها هو جا بحال هكا فيه هاد لي موتيف ديال ليكورن. حيانتي كتحمق على هاد لي موتيف ليكورن، وانتم عارفين بان هاد لي ماسك هادو اللي ديال الثوب، حيت كاينين لي ماسك اللي عاديين وكاينين لي ماسك اللي جوتابل. يعني الماسك اللي بحال هذا ديال الثوب راه المده الصلاحيه ديالو 10 ديال، الا كان ديجا ما مستعملش، يعني داك الثوب باقي ما مستعمل في حتى شي حاجه، ماشي ثوب ديجا مصبن ومعاود وخيطتيه، اختي يبقى يصلح الاستعمال 10 المرات. لان فيما كتغسليه كتنزل كتهبط هذيك لا كاليتي ديالو. يعني داك اللي كان عندها راه بدا حتى هو كيعيا. داكشي علاش خديت لها هذا جديد. واللي عجبني عندهم هو انهم هانتوما شوفوا الخيوط هذا كيتسريقل على حساب واش وليد صغير ولا بنادم كبير ولا. هانتوما تقدري تكبريه تقدري تصغريه. شوف كيفاش كيجي زوين، عجبني هذا. خديت الالياس، خديت ليه هوايه هذا وهذا زايدين فيه هاد اللعيبه هادي. يعني كتخشى هنايا، هانتوما كتخشى هنا بحال كتجي بحال فيلتر، كتزيديها باش كتحمي اكثر. هانتوما بحال الجويب فيه، كتخشي فيه ديك اللعيبه صافي، وكيجي وحتى هو كيدار على الوجه زوين، جاي بحال الكتابه ديال الجورنال. وحتى هو نفس الشيء تقدري تزيدي في داك الودينات ديالو وتقدري تنقصيهم. زوين. اللي عجبها الماسك ديالها ديال ليكون. هذا ما عرفتش شنو، والله ما عقلت. مع كومونديت داكشي شحال هادي ما بقيتش عقلت شنو كاين. شنو هادشي؟ وي هذا هادي واحد الشبكه كتلبس فوق المايو ملي كتكوني في البحر. ها هي، هو جيلي تيجي بحال هكا ستيل دونتيل زويون، قصير ماشي قصير بزاف، راه هابط شويه لتحت هكا كيتلبس. جيلي كيتلبس هكا فوق المايو. كنتي فوالا زويون، عجبني. شنو خديت اخر؟ هذا شورت، هانتوما غادي نوريكم الشكل ديالو كيفاش داير بحال هكا فيه لاستيك كيتجبد، وفيه هاد اللعيبات هادو باش كديري زعما هنايا واحد لو نو، كتزوين كتجمعيه كديري على شكل ورده. وزوين هاد الشورت، هاد الثوب ديالو رطب وزويون. كما قلت لكم انا راه الشورطات كنلبسهم اما في البحر اما في الدار، ملي كيكون الانسان يبغي يكون مرتاح مع راسو. دونك هاد الشورطات هادو البنات اختاروا دائما لاطاي اللي فوق من لاطاي ديالكم العاديه باش يلاه يجيوكم، لان هاد لي طاي هادو ديال الشينوا كيكونوا شويه صغيورين. دونك انا حسنت الاختيار هاد المره، ما تصيدتش لانني اختاريت لي طاي اللي كبر من لاطاي ديالي. شنو اخر؟ بلاتي غادي نوريكم هذا شنو.
هذا واحد هذه واحد لابواط اللي كتقدري تجمعي فيها لي ماسك. كيفاش غادي نشرح لكم دابا؟ ملي كتكوني غادا، حيت انا لاحظتها بزاف المرات ملي كنكون خارجه الماسك، ملي كتحيديه مثلا بغيتي تاكلي، بغيتي تشربي، ولا كنتي في الوقت اللي ما غتستعمليش فيه، داك الماسك كتخشيه في الصاك كيتخلط مع حوايج اخرين، يعني من ناحيه ليجين راه ما مزيانش هذيك القضيه. ولا كندي معايا ساشي ديال بلاستيك، لقيت عندهم هذا كيتباع، تقدري فيه تجمعي فيه لي ماسك. غادي نوريكم، بحال مثلا هاد الماسك هذا ديالك تقدري تجمعيه هكا هنا، وكتسدي عليه صافي، وكيبقى بحال هكايا محافظ، وكتخشيه في الصاك، يعني ما كيتمس بحتى شي حاجه. وتقدري ديري الا كان ديال الثوب راه ما غاديش ديري، ما تقدريش ديري بزاف حيت هما شويه غلاظ. مي هادوك اللي جوطابل ديال البابي تقدري ديري شحال من واحد، كتخشيهم هنايا وكتسدي عليهم، ولا كتخليه حتى في الصاك، لان بعض المرات كتبغي تمشي تدخلي لشي مكازا تلقاي راسك نسيت الماسك ديالي. هذا الا خليتيه ديما في الصاك فيه لي ماسك كيكون مزيان. شنو هذا؟ هذه واحد لا بانان خديتها الاليسا، راكم عارفين مع الصفر، والواحد الا بغى يخشي شي حاجه في غيهز فلوس ولا غيهز اي حاجه معاه في العوض، ما راكم عارفين الدراري الصغار هما من الاحسن هاد لي بانان. عقلتو كنا كنديروهم ملي كنا صغار هكايا، ورجعوا دابا لا مود ولاو كيديروهم بحال هكا، واللي ما بغاش يديرها هكا كيديرها هنايا في لاطاي ديالو. واليسا هي اللي اختارت هذه بهذا الشكل هذا، ها نتوما، وكتسد هنايا اوب فوالا. هي كتحل فيها غير جيب واحد، هذه ما فيهاش بزاف، والجيوبه لداخل مفارقين فيها جوج. تقدري ديري فيها اللي بغيتي، حتى الكبار الا خديتيها تقدري تديري فيها تليفون، تقدري ديري فيها مشوار، يعني كيصلاحوا. هذا شنو؟ انا كل ما كنقول لكم هذا شنو كنكتشف في نفس الوقت معاكم. هذا مايو غادي نوريه لكم، هانتوما شوفوا كيفاش جا داير هذا المايو. هذا جا على هذا الشكل والالور داير بحال هكا. المهم راه قلت لكم انا بدون داكشي، لا انا في البحر ما كنلبسش مايو، هذا انا في البحر كنلبس المايو هنا في اوروبا، لان في اوروبا راكم عارفين شي ما كيدارش، كل واحد يدير اللي عجبو، ولا في لابيسين الا كنت عاوتاني في لابيسين نفس الشيء. ها نتوما هذا واحد البودي، هاد البودي حتى هو زوين وكيتجبد هذيك هذا علاش كيصلح؟ هذا كيصلح انك تلبسيه تحت الحوايج، تحت لي غوب. كاين اللي كيلبسوا غير بوحدو فحال هكا وكيلبس معاه سروال ولا جوب ولا هذا. انا كنلبسو تحت الحوايج، علاش؟ لانه في العوض ما تلبسيه هانتوما من التحت فيه هذه الطراقه، هذه كيتسد بهذه الطراقه فحال هكا، لانك تقدري تلبسي هذاك البودي، ماشي بودي، تقدري تلبسي داك السليب ديال التحت، ولكن ملي كديريه تحت السروال الا كان شي سروال خفيف كيبقى، ولا كانت سورتو الا كانت شي جوب يعني صايه، كيبقى يبان لك داكشي مكمش، داكشي هكا معنكش، كيجي داكشي هكا بحال لي بول، كيجي خايب. اما الا كنتي لابسه البودي لتحت كيجي ليس، لانه مقبوط من التحت صافي ما كيبقى يبان والو. دونك هادشي علاش خديت انايا هاد البودي هذا. دائما خديت لاطاي فوق من لاطاي ديالي. خديت ثاني هاد لو راكم عقلتوا عليه، كنت وريت لكم نفسه، خديتو علاش كالغوب خديتو الاليسا
وانا باش نجيو بحالنا اسورتي، باش نجيو بحال انا ما لقيت غوب ولكن قصيره بزاف. انا خديت هاد لو غير قميجه على هاد الشكل، واللور ديالها دير بحال هكا وكتسد بهاد الحزام من اللور. عجباتني زوينه. المهم اللي ما غيقدرش يلبسها بحال هكا راه غادي يدير تحت منها شي بودي بياض ولا هادي اشنا هي ما هي هذا التاويه كاش مايو كيتلبس فوق المايو، ولكن هذه غير كانت غلطه لانني كنت بغيت ناخذ داك الاخر اللي وريتكم قبيله وتلفت، ومع الزربه بغيت ندوز لا كوموند قبل ما يتقاداو لي زارتيكل، وهذا ما حيدتوش من الباني وبقى، ولكن ماشي مشكل خليته حتى هو ما ربما الانسان يحتاجو. ها نتوما شوفوا كيفاش داير، وهذا راه هابط طويل. ها ماشي راني نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو، فيه ريحه توب جديد. يلاه داير ها نتوما، وكيجي هابط حتى لتحت. لا زوين غادي نخليه ماشي مشكل باش الانسان نيتي يبدل. دونك هذا خليه على جنب. شنو خديت عاوتاني؟ خديت واحد شورت اخر، هو هذا حتى هو خديته لا طاي او دسو الاستيك كيتجبد، وحتى هو زوين. غير ما بالنسبه للاخر الاول هذا شويه لا كاليتي ديالو ماشي تلهي، ولا واقيلا غير حيت مكمش، خاصني حتى نصب ونصلحو عاد باش غادي يبان احسن جو بونس. وعنده حتى هاد الحزام ديالو اللي كيجي معاه. فوالا. شنو خديت عاوتاني؟ هاد لو ماسك هذا خديته ليا انا، غادي نوري لكم بلاتي نشوفوا منين غادي نحلو. فوالا ها نتوما شوفوا كيفاش داير. خديت انا هاد الماسك على هاد الشكل بحال هكا، فيه هاد لي بابيون. عجبني انا هاد الشكل هكا كيف بحال هكا، والله الا جاني زوين لي با مال. اون بليس كيعجبني هذاك اللي كيكون هكا باش ما كيبقاش يطيح لك على النيف. سي با مال زوين. نفس الشيء حتى هو تقدري تديري ليه الريغلاج هنايا على حساب واش بغيتي يجي كبير ولا صغير ولا. والحاجه اللي مزيانه فيه ها نتوما راه فيه هادو كاتبين فيهم PM2 يعني بروتيكسيون اكثر. كاينين 3 وكتبدليهم كتخشيهم هنايا. كاينين حتى هو فيه الجويب وكتخشي فيه هاد لي بروتيكسيون. رخاص هادو والله الا راه رخاص. كاينين اللي كيتباعوا بجوج بثلاثه وما غاليينش بزاف. هما خاصهم يتصبنوا قبل ما يتستعملوا. هذا وقيله واحد البودي اخر خديته. هذا بودي بلاتي غادي نوريه لكم حتى هو نفس الشيء. خديت كلشي لا طاي كبر من لا طاي ديالي. عجبني هذا البودي هذا لانه الكول ديالو كاري زوين. ما عنديش بزاف انايا الحوايج فيهم الكول كاري و توب كوتلي داير بحال هكا، وحتى هو كيتجبد يعني زوين. وحتى هو نفس الشيء فيه دوك الطراقات من التحت. خديت هاد الصاك هاد الصاك البنات. هاد الصاك هذا غير دوزت انا لا كوموند وهو يتقادا ما بقاش
حيت كانوا دايرين ليه التخفيض، زعما تخفيض مزيان هائل وطاروا به الناس. هانتوما تيجي بحال هكايا، ولكن راه عنده الصمطه ديالو. بلاتي انا غادي نحلو باش تشوفوا. هانتوما عاد باش شوفوا من الداخل بعدا كيفاش داير. هذا راه ما تهزيش فيه بزاف، هذا راه غير سميتو تليفون و مشوار، وهذا بورتموني الا كنتي غتهزي شي حاجه باش تقداي ولا هذا صافي. هذا ما كتقدريش تهزي فيه بزاف ديال الحوايج. الوغ غير باش يتسد هاد الطريقه هذه اللي دايرين ليه ما بشكل هي مزيانه باش ما يتحلش بسرعه، ولكن كتعنكش. انا تيعجبوني الصاك ندير ليه بحال هكا. بلاتي نوريكم كيفاش كيجي، يجي زوين بحال هكا. نو با مال زوين. هذا اللي كان الانسان مسافر بحال هكا هذا يجي زويون. هادشي داك مصايب بالغافيه واحد لا ماتيغ. هذا الساك اخر، هذا ساك خديتو سبيسيالمون للبحر. بلاتي نحلوه. فينا هو راسو، فينا مرجليه. ما كيعجبونيش هاد الميكات اللي كيديروا في الصداع. شحال فيه ديال التخرشيش. ها نتوما داير بحال هكا، عرفتي واعر. لا كاليتي ديالو زوينه، غليظ ماشي من داكشي اللي عيان. ها نتوما نجبد ليه السميطات ديالو باش يبقى عندو. والله الا كان تيتسحب ليا غيكون خفيف، هو راه ثقيل. شوفوا كيفاش داير الستيل ديالو غزال. هاد الالوان هادي وهاد الديكور هذا، هاد الموتيف تزي بحال هكا تديري فيه كلشي داكشي ديال البحر. داك لا كريم سولير ديري فيه، لي طونغ ديري فيه، داك لي سيرفيات الفوطات ديال البحر تهزي فيه كلشي. هذا كبير يهز لك شحال من حاجه. فوالا. شنو خديت عاوتاني؟ غادي تقولوا لي انت يا خويتي شيئين والله لا، ولكن حيت لقيت اثمنه رخيصه. كون كان اثمنه غاليه راه ما غاديش نزعم. ما لقيت اثمنه يعني مناسبه، 8 اورو 4 اورو، راه الانسان ضروري كيزعم. هذا واحد الكيمونو خديته لإليسا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. هاد الكيمونو هذا تقدر تلبس فوق المايو، وتقدر تلبس فوق الحوايج عاديين. الا كان واحد هكا خارج كيجي بحال الجيلي ولكن هابط زوين. غادي ندير لكم التصويره باش تشوفوا كيفاش كيجي. لا كاليتي ديالو ما بيهاش زويونه. حتى الا كنتي مثلا غاديه لابيسين، مثلا الا كنتي في شي ريزيدونس فيها البيسين، في العوض مال الوليدات خصهم يلبسوا ويمشيو ولا كيديروا كيكونوا لابسين المايو، كيديروا غير من هذا فوق منه غاديين صافي. كيوصل لابيسين كيحيد هذا يديروا في الصاك صافي وكيعوم على خاطره. هذا حتى هويا ارتيكل زوين. هذه حتى هي اون بانان، هذه خديتها لإلياس. غادي نوريكم كيفاش دايره. هيايا سامبل ما فيهاش بزاف ديال لي. هانتوما فيها هذه جوج ديال لي بوش، جوج تاع السنسلات. هذا الاول وهذا الثاني. كما قلت لكم الانسان يدير مثلا هنا لو ماسك، يدير هنا تليفون، بورتموني، داكشي ديالو اللي خاص. وراه كما قلت لكم الوليدات اما كيديروه بحال هكا، اما تيديروه في لاطاي ديالهم، على حساب كل واحد والذوق ديالو. هذه حتى هي لا كاليتي ديالها زوينه.
جالسين حدايا كيتسناو اللهم نفرق. هذا شورت ديال الجين خديتو طاي اوت، يعني طاي اللي تكون طالعه والتحت ديالو داير بحال هكا فيه هاد لو غوفير. حتى هذا لا كاليتي ديالو زوينه و لا ما كيتجبدش. لا هذا تسحب ليا واش الثوب ديالو كيتجبد، ماشي ايتيغابل شويه ماشي بزاف، ولكن كما قلت لكم لا طاي او دسو ضروري غادي تجي مزيانه. ومعاه الصمطه ديالو ها هي بلاتي نحلها، دايرين فيه واحد السميطه بحال هكا. المهم انا ما غاديش نحتاج انا السمطه، راه كما قلت لكم انايا كان الشورت غادي نلبسو غير في البحر، يعني ما يحتاج. فوالا ها هو. شنو خديت عاوتاني؟ خديت دي طونغ. هاد لي طونغ خديتهم من الياس، دايرين لهم هاد اللعيبه هكا زوين. هاد الساشي هذا كيتحل بهاد الطريقه الياس فرحان حيت خديت ليه دي طونغ بحال هكا. عجبني هاد اللون هذا ملتي كولور ديال الصيف. الانسان يختار شي الوان اللي كتكون مفرحه بهيجه ماشي داكشي اللي كيكون مغلوق هكا. و جو بونس انني ما اخطاتش في لا طاي، حيت الياس تبارك الله رجلو كبيره، دونك جو بونس انه غادي يجي قدو. عجبني انا فيهم هاد لو ديغرادي ديال هاد لاركونسيال ديال لي كولور بحال هكا زوين. فوالا. شنو عاوتاني؟ وي هذا عاوتاني ماسك. راه قلت لكم درت ستوك ديال الماسكات. دابا ولاو دايرين لينا لي ماسك، قال لك اوبليغاتوار في كاع لي ماغازان. خديت هاد لو ماسك داير بحال هكا الورد ديال الورد وفيه حتى هو هاد لي بروتيكسيون اللي كيداروا لداخل بحال هكا. دونك فوالا. خديت هاد اللعيبه هادي غادي نفسر لكم شنو هي بلاتي نحلها. هادي صابونه ملي كيكون الانسان مسافر، الا ما بغاش ماشي الا ما بغاش، الا بغيتي تغسلي يديك ما كايناش الطريقه باش غتغسلي يديك هكا ما غتبديش غادي معاك بالبيدو ديال الصابون ولا هذا. هادي بلاتي نوريكم. ها شوف كتحل بحال هكا وفيها بحال شي دي فوي. وشتي هاد الوريقات هادو دايره صابون. هادي ملي كتحطيها في يدك وكديري فوق منها الماء كترغوي وكتغسلي يديك يعني على خاطرك. فوالا. هذه تقدر تكون في الصاك كتنفع بحال هكا كلا انسان مسافر ولا غادي شي بلاصه بعيده ووقف بغى ياكل، كيغسل يديه هو الاول بهاد الصويبينات هادو. وراه فيها ما عدت فيها بزاف. اخر ارتيكل هو شنو ماذا هناك؟ صنداله. اعزكم الله. خديت انايا واحد الصنيديله ليا انا كما قلت لكم، راه خديت لا طاي اللي كبر مني شويه. هاد الصنداله هادي خارجه على مود، لانها ايميتاسيون ديال واحد لا مارك اللي معروفه، وراكم عارفين شيئين كيديروا ليميتاسيون ديال كلشي، وعجباتني وخديت هاد لا كولور هادي لانني ما عنديش هاد. عندي في الدوغي، عندي في البيض، ولكن هاد لا كولور ما عنديش، دونك خديتها. وان بليس شفت لي كومونتير كاع الناس اللي شراوها تيقول لك راه فيها ريحه الحاجه الجديده، ضراتني في نيفي.
المهم كاع الناس اللي خايدينها قالوا لك راها مريحه وتقدري تمشي بها بدون اي مشكل. وانا عجبني هذا الستيل اللي داير بحال هكايا. باينه فيها بانها كاليتي، واخا ما رطباش ولكن ماشي مشكل. المهم خاص الانسان يتمشى بها باش يشوف كيفاش غادي تكون. فوالا هادشي اللي خديته البنات. كما قلت لكم الرخال اللي بغى يستغل الفرصه ويشري شي حويجات ليه ولوليداتو شيئين راه دايرين دابا لي سولد ولاو غير كيليكيديو وداكشي زعما بثمن مناسب. وراكم حتى البنات اللي في المغرب راكم عارفين بانهم كيصيفطوا حتى المغرب. غير نصيحه اللي نقول لكم، راه كنت قلتها لكم في واحد الفيديو قديم، قبل ما تشريو شوفوا لي كومونتير ديال الناس اشنو كيقولوا على البرودوي، على الارتيكل، والتصاور اللي دايرين على شاك ارتيكل، باش تكون عندكم واحد الفكره وتعرفوا واش هذاك الشيء اللي غادي تشريه واش مزيان ولا لا، باش تجنبوا هذيك القضيه ديال الرجوع. انا قلت راه داكشي في الله. كما قلت لكم المره الاولى كنت ميتيجي بزاف ديال لي زارتيكل ما عجبونيش، هاد المره كلشي الحمد لله زوين ومن داكشي. المهم بلا ما نطول عليكم، تنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي لايك باش تشجعوا القناه، وتنقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.